السلام عليكم. الكاس يا زمالك. يعني لازم يبقى عندنا أولويات كده نفهمها، عشان إحنا إيه زي ما بيقولوا. واحد في جيبه 3 جنيه وعايز يتغدى، فما يروحش بقى يجيب لي باتيه يعني الكاس يا زمالك. آه، في فرصة كويسة إن إحنا ناخد الكاس. ليه؟ لأن برضو خد بالك بيراميدز هو المنافس اللي معاك على الكاس، هو والمصري. بس بيراميدز مش مركز في الكاس، بيراميدز هيركز قوي في مدعكه الدوري. طب يا كابتن، يعني احنا هنلعب في الكاس، طب والدوري؟ احنا في الدوري ممكن نقرر مين ياخد الدوري لو عايزين يعني احنا لو عايزين بقى نبقى لينا دور او صوت في اي حته، ممكن نقرر مين ياخد الدوري. واكيد احنا مش هنقرر ان الاهلي ياخد الدوري. هو في حاجه كده تاريخيه بيننا وبينهم، يعني في حب كده من زمان يعني انا ما بحبش بيراميدز. ما باحبش بيراميدز، يعني بيراميدز ده كان عنده فرصة كمان تاريخية، إن بيراميدز والأسيوطي. أنا لسه لغاية النهارده، يعني أنت رُحت اشتريت نادي وكان عنده متفرجين. يعني الأسيوطي ده عنده مدينة أسيوط الجميلة، مدينة في صعيد مصر جميلة جدًا، مدينة جماهيرية. كان ممكن البيراميدز يعمل بشوية فلوس، يعمل له استاد حلو هناك كده، ويبقى قاعدة جماهيرية ليه جميلة جدًا، بدل الصحرا اللي هي في الاستادات بتاعته دي، يجيب أطفال ويلبسهم بيراميدز، وفي نص الماتش لو بيلعب مع الزمالك تلاقي بتوع بيراميدز بيشجعوا الزمالك ولا بيشجعوا الاهلي. يعني حاجه صعبه جدا يعني. فالاسيوطي اختفى وظهر بيراميدز، فبيراميدز مش هيكون مركز يعني على ما اعتقد في الكاس يعني. آه الاهلي بصراحه عنده حاجات كتير قوي، عنده حاجات كتير يفكر فيها، وعنده مشاكل الاغنياء اللي هو فريق بصراحه، يعني معاهم كل حاجه، معاهم اغنياء زيهم زي بيراميدز. فدلوقتي مره كده على الماشي ان احنا بمنتهى الامانه ما حدش بيفكر فينا. يعني الزمالك هو الفريق فعلا دلوقتي اللي ما حدش بيفكر فينا، بس مبارياته بقت اغلى مباريات. يعني انت هتلاعب الاهلي وهتلاعب بيراميدز، شوف عايز تدي الدوري لمين اديهوله. شوف مش عايز يبقى ليك اي دور تتغلب من الاثنين عادي خلاص، مش قضيه يعني. بيراميدز ادانا على وشنا 3-0، يعني 3 كتير قوي، 3-0 دي كتير قوي يعني. ولذلك هو ممكن يبقى كعبه عليك عالي، يعني نازل الماتش واثق في نفسه اكتر من اللزوم. الاهلي لا، الاهلي لسه بيخاف منك. فلو الماتشين بتوع الاهلي وبيراميدز من نتائجهم ان احنا ادينا الدوري لبيراميدز، قشطه كويس ماشي، حلو. فالكاس يا زمالك، الكاس انت الكاس في ايدك، يعني حاول بقدر الامكان تاخد بطوله، عشان شكلك يعني يعني مش حلو يعني. السنه اللي فاتت برغم كل المساوئ اللي فيها، لكن تقدر تقول انا خدت كونفدراليه وخدت كاس السوبر الافريقي، لا يعني ماشي. ما متناش يعني. تاني حاجه هتبقى عندك الكونفدراليه. الكونفدراليه السنه دي غير السنه اللي فاتت، الكونفدراليه السنه دي صعبه، مش سهله. صعبه لاننا كمان احنا كفريق. انا كزملكاوي مش عارف اشرحها لك ازاي، بس انا ما بقتش يعني كل ماتش بقى مشكله. يعني انا مثلا النهارده هنلاعب مودرن فيوتشر، هو اسمه سبورت ولا فيوتشر؟ يعني مودرن، هنلعبه في الكاس. انا مش عارف يعني ده مودرن سبورت الفريق الوحيد اللي كسبه السنه دي هو الزمالك. ف اتمنى بس الزمالك يركز في كل ماتشاته، وبعدين يكون في اولويات. يعني احنا عندنا ماتش مع الاهلي، بعد ماتش، لا انا عندي ماتش مودرن اهم من ماتش الاهلي. بصراحه اول مره تبقى كده، لان انا برضو لازم افكر في حجم المشاكل اللي عندي. انا عندي مشاكل ملهاش حل. آه، السنه دي لو خرجنا بالكاس والكونفدراليه هيبقى حاجه كويسه قوي قوي يعني. وطبعا لما تلعب في الكونفدراليه يعني هتلعب كاس سوبر افريقي يعني. ولو خدت الكاس هتلعب كاس سوبر ففي شويه فلوس يقدروا يعني يمشوا امورك. بالنسبه للتحكيم والحكام، الزمالك ما عندوش فلوس طبعا يجيب حكام يعني. 5 مليون جنيه عشان اجيب حكم؟ اروح اشتري بيهم لعيب. فيجيبوا اللي يجيبوا، هم يجيبوا تقريبا امين عمر، يعني الكابتن اللذيذ ده ابو دم خفيف يعني انسان سمج.
وبص هيدي الاهلي بيلن وهيلغي لك 3 اجوان وكل حاجه ويطلع وشه السمح ده والفار هيلغي لك 3 4 بلينات عادي يعني. بص الفار في مصر شغال ناحيه واحده. الفار في نص ملعب بيبقى الفار مش شايفه. هو انتوا ليه عندكم دايما مؤامره تحكيم؟ يا عم خلينا احنا في المؤامره بتاعتنا، احنا ناس غلابه. حاولوا بس تكسبوا. يعني انا نفسي اعرف حاجه، الاهلي بكل الفلوس اللي دافعها دي، انا نفسي اعرف بيحتاج حكام ليه؟ يعني انا نفسي يبقى عندي ربع الدكه بتوع الاهلي. احنا عملنا يا عم بالاهلي والناس دي ناس اكابر فوق يا عم، اهلي وبيراميدز وبتاع الناس دي في الكاس يا زمالك. متشكرين.